9 أكواب من الماء. كوب عدس عريض مغسول ومصفى. يترك حتى يغلي، تخفف النار ويغطى القدر ويترك حوالي 20 دقيقة. 250 جرام سلق مفروم حوالي 5 أكواب. ويغطى القدر ويترك على نار هادئة 15 دقيقة. ملعقتان كبيرتان زيت زيتون. كوب بصل مفروم. ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود. 3 ملاعق صغيرة ملح. ويترك على نار هادئة 10 دقائق. 4 ملاعق كبيرة عصير حامض.